السلام عليكم ورحمة الله. إذا هذا فيديو جديد في لو موديل ديال ماركتينغ استراتيجيك. إن شاء الله بحول الله غادي نشوفوا لو ديرني شابيتر واللي هو أهم شابيتر في هاد لو موديل اللي هو لي غروند شوا استراتيجيك. يعني داكشي كامل اللي شفنا في لي بروميي شابيتر ودوك لو شابيتر انترودكتيف اي انسي دو سويت، غير باش نوصلوا ان لونتربريز دير واحد لو شوا استراتيجيك اللي غادي يكون يعود بالنفع على لونتربريز ديالنا. سي بون، دونك نشوفوا لو بلان ديال لي غروند شوا استراتيجيك. كما كتشوفوا عندنا برومييرمون غادي نشوفوا لي استراتيجي انفرا سيكتور. غادي نشوفوا في هاد لي استراتيجي لا بروميير استراتيجي هما لا استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو، الثانيه لا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون، لا استراتيجي دو كرينو او بيان دو فوكاليزاسيون ولا كتسمى لا استراتيجي دو كونسونطراسيون لا دو نيش، وكاينه لا استراتيجي دو ديغاجمون. وكاين المحور الثاني اللي هو لي استراتيجي انتر سيكتور. وغادي نشوفوا ثلاثه ديال لي استراتيجي: لا استراتيجي ديال لانتيغراسيون فيرتيكال، ولا استراتيجي دو فيليير، ولا كتسمى لا استراتيجي ديال لانتيغراسيون هوريزونتال، وكاينه لي استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون. troisièmement غادي نشوفوا لي استراتيجي انتر انتربريز. هنايا غادي نشوفوا جوج ديال لي استراتيجي، كاين لي استراتيجي دامبارتيسيون ولا دو كوبيراسيون ولا دو بارتناريا، وكاين دوزيامون لي استراتيجي دو كرواسونس اكسترن. اخر محور هما لي استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون، كتسمى لي استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون. غادي نشوفوا لي زيتاب ديال لانترناسيوناليزاسيون و لي زافونتاج و لي ريسك ديال هاد لي استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون. سي بون، دونك passons maintenant la première axe هما les stratégies infrasecteur. هاد les stratégies infrasecteur هما ce sont des stratégies d'un même secteur professionnel. يعني هما هاد ملي نسمعوا شي حاجه انفرا سيكتور ولا ديال لي استراتيجي انفرا سيكتور، هما اللي كيكونوا ملي كتكون عندنا واحد كنخدموا على واحد لو سيكتور واحد، يعني كنخدموا على واحد لو سيكتور واحد، ونقدروا سيكتور يكون ان سيغمون ولا ان برودوي. يعني الشركه كتكون مختصه في واحد لو دومين داكتيفيتي، يعني في واحد داس بوحدو. وهاد لي استراتيجي انفرا سيكتور هما كاينين كما قلنا لي 4 types les plus utilisés sont. غادي نبداو بلا استراتيجي دو دوميناسيون بار ليكو. نشوفوا لوبجيكتيف ديال هاد لا استراتيجي. كاينه cette stratégie qui consiste à atteindre de façon durable، يعني واحد la façon à long terme durable un coût unitaire inférieur à celui de concurrent pour un même niveau de qualité, et ceci pour une cible large. Ça veut dire tous les segments du marché ou un grand nombre d'entre eux. يعني هاد l'objectif ديال هاد لا استراتيجي هو اننا نوصلوا لواحد لو كو يونيتير. الى عقلتو فاش قريتو لا كونطابيليتي اناليتيك كنشوفوا لي كو، كنحسبوا لي كو بشحال كيتقام علينا كل برودوي. هاد لا استراتيجي لما كتهدف اننا نوصلوا ان هذاك لو كو يونيتير يكون قل من لو كو يونيتير ديال لي كونكورون. سي بون، هذه باش غادي نحققوا داك لافونتاج كونكورونسيال ونوصلوا لواحد لا سيبل ولا واحد الكاتيجوري واحد لا بوبولاسيون اللي هي لارج، يعني نقدروا نوصلوا تو لي سيغمون ديال المارشي ولا ان غران نومبر ديال هاد لي سيغمون. سي لا ما وصلنا لهمش كلهم لو غران نومبر نوصلوا ليهم. سي بون، نشوفوا دابا لي كونديسيون دو ليفيكاسيتي. هاد يعني باش تكون هاد لا استراتيجي دو دوميناسيون بار ليكو افيكاس خصنا واحد لي كونديسيون. شكون هما هاد لي كونديسيون؟ الاولى افوار
une bonne connaissance des coûts de l'entreprise يعني خصنا تكون عندنا واحد la maîtrise ديال les coûts يعني la connaissance ديال les coûts ديال l'entreprise. Choisir des segments stratégiques durables qui génèrent une demande stable يعني نختاروا واحد les segments stratégiques اللي يكونوا durables. Ou la troisième condition هي installer sur ces segments des gammes de produits relativement étroites يعني باش نوصلوا لهاد le grand nombre ديال les segments وباش تكون عندنا واحد لا سيبل كما قلنا في لوبجيكتيف اللي هي سيبل لارج خصنا انستاليو واحد لا غام دو برودوي على كل سيغمون يعني كل سيغمون نديروا واحد لا غام دو برودوي اللي خصها تكون اتخوات يعني تكون تري لارج سي بون باش نوصلوا لكل سيغمون. نشوفوا دابا les actions de maîtrise des coûts. Donc حنا كنهضروا toujours على la stratégie de domination par les coûts. هاد les actions de maîtrise des coûts هما les suivants. Donc غادي la première action خصها تكون عندنا une forte part de marché repose sur l'effet d'expérience il suppose une mise en place offensive ديال l'économie d'échelle يعني خصها تكون عندنا من بين هاد لي زاكسيون اللي خصنا نديرو الا بغينا تكون عندنا هاد لا استراتيجي افيكاس ونقدروا نمشيو بها بعيد ولا باش نميتريزيو ليكو اشنو هما لي زاكسيون انها خصنا تكون عندنا واحد الفورت باغ دو مارشي وهاد لا باغ دو مارشي اللي غادي تكون عندنا فورت باش كتجي كترتكز على لي في ديكسبيريونس يعني هاد لي في ديكسبيريونس كنشوفوه بزاف في الماركتينغ استراتيجيك يعني ان اترافير دوك لي زاني ديكسبيريونس في داك الدومين ولا في داك لو سيكتور في داك القطاع ولا في داك الدومين داكتيفيتي استراتيجيك كتولي عندنا واحد ليفي ديكسبيريونس او سيبوز اوسي على لا ميزون بلاس اوفونسيف يعني واحد ليكونومي ديشيل وملي كنقولوا ليكونومي ديشيل هي كنطلعوا لا برودكسيون وكنمينيميزيو لي كو يعني كنديروا واحد لا برودكسيون اللي هي كبيره ولي كو كيكونوا عندنا قلال باش كنشيطوا واحد الربح اللي كيكون مقارنه مع لي كونكورون اكثر منهم وكتكون عندنا لا بار دو مارشي اكثر منهم سي بون وهاد ليكونومي ديشيل باش نديروا لا ميزون بلاس خصها تكون واحد الطريقه اوفونسيف يعني خصها تكون بحال هجوميه سي بون. Deuxième action هي assurer une politique de recherche et développement يعني إلا عقلتوا في دوك les fonctions ديال l'entreprise عندنا واحد السيرفيس اللي خاص بلي ريشيرش اي ديفلوبمون يعني البحث والتطوير خصنا ندير واحد لا بوليتيك دو ريشيرش اي ديفلوبمون اللي تكون يعني très efficace pour obtenir هاد la maîtrise ديال ليكو produire sur une assez grande échelle يعني نديروا واحد الانتاج اللي يكون على واحد السلم اللي هو عالي يعني ما نديروش واحد الانتاج اللي قليل الا بغينا نسيطروا على حساب ليكو ولا نديروا هاد الاستراتيجيه دوميناسيون باغ ليكو خص يكون عندنا واحد الانتاج اللي هو عالي سي بون. assurer une distribution efficace يعني حتى لا ديستريبيسيون باش نميتريزيو هاد ليكو لا ديستريبيسيون خصها تكون عندنا efficace. ندوزو دابا لي ريسك ديال هاد لا استراتيجي. الوغ بالنسبه لي ريسك ديال هاد لا استراتيجي كاينين بلوزيغ تيب ديال هاد لي ريسك. نبداو بلي ريسك اكسترن عندنا واحد لي ريسك اللي هما كيكونوا خارجيين. هاد لي ريسك اكسترن كيتجلاو في هاد الريسك ديميتاسيون باغ لي كونكورون يعني عندنا واحد المشكل ولا واحد الاكراه واحد الكونترانت ديال انها هاد لا استراتيجي يقدروا يقلدوها لي كونكورون المنافسين ديالنا. هذا كيتعتبر ريسك ولا كونترانت. لو ريسك الثاني هو لو بروغري تكنيك كي بو انولي لافونتاج كونكورونسيال. سا فو دير انا كانت عندي واحد لا استراتيجي ديال دوميناسيون باغ ليكو ولكن كنت خدام بواحد لي ماشين ومع التقدم التكنولوجي خرجوا دي ماشين اللي هما جداد سي بون يعني الا بقيت خدام بدوك القدام
وما سابعش يعني دوك لو بروغري تكنيك، التقدم اللي كيكون حاصل في لو مارشي، نقدر يكون عندي ريسك اللي يقدر يانولي لينا هاد لافونتاج كونكورونسيال الا ما سيرتش هاد لو بروغري تكنيك. كاينين دي ريسك انترن، لا نيغليجونس دو لا ريشيرش دو اي ديفلوبمون، يعني لا نقدر يكون عندنا واحد الاكراه الا كنا كنهملو هاد لا فونكسيون ديال ريشيرش اي ديفلوبمون. سي بون، يعني خصنا نعطيو عنايه لهاد الريشيرش اي ديفلوبمون. بارمي هاد لي ريسك انترن كاين ريسك اخر انترن اللي هو نيغليجونس دي انفستيسمون نون رونطابل، يعني كنهملو كنبقاو عاطينها غير دوك لي زانفستيسمون اللي كيكونوا رونطابل، وكنساو واحد لي زانفستيسمون اللي هما ما كيكونوش رونطابل ولكن كيخليونا نكونوا ديما محافظين على داك لافونتاج كونكورونسيال اللي عندنا. سي بون، هذا كيتعتبر ريسك. ندوزو دابا الدوزيام استراتيجي اللي هي استراتيجي دو ديفيرونسياسيون. حنا باقيين في لي استراتيجي انفرا سيكتور. دونك بالنسبه لهاد لا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون، لوبجيكتيف ديالها هو ان افونتاج باغ لي بري، يعني لافونتاج هنايا لوبجيكتيف ماشي هو لي كو، هنا لي بري هما لافونتاج. consiste à mettre en œuvre des moyens autres que le prix، يعني كترتكز اننا نحطوا واحد لي مويان ماشي غير خاصه بلو بري مي اوسي سور لا مارك، ما نركزوش على لو بري، نركزوا حتى على لا مارك، على لومبالاج، يعني نلعبوا على بزاف ديال لي كاركتيرستيك ديال لو برودوي ماشي غير لو بري. نشوفوا مثلا كما قلنا لا مارك ولا لومبالاج ولا لا بوبليسيتي، ليماج دو لا مارك، لو سيرفيس ابري فونت، يعني حتى هادو كنخدموا عليهم. بوغ علاش كنديروا هاد ما كنركزوش على لو بري؟ باش نديستانغيو ولا باش نديروا لا كونتراديكسيون ولا لا ديستانكسيون بين لوفر دو لونتربريز مقارنه مع لوفر ديال لي كونكورون. سي بون، هذا هو لا ديفيرونسياسيون، باش كنخلقوا داك الفارق، يعني ديفيرونسياسيون كتكون مختلف على لي كونكورون. دونك لي كونديسيون دو ديفيرونسياسيون، بالنسبه لي كونديسيون، اول كونديسيون لا بون كونيسونس ديال لي كليون سيبل ولا لي سيبل، يعني خصها تكون عندنا ميتريزين مزيان هذيك لا كليونتيل مع من كنخدموا، باش هذا كوم كونديسيون باش نطبقوا هاد لا ديفيرونسياسيون. لا ميتريز ديال لا كاباسيتي استراتيجيك، يعني نميتريزيو ديك القدره ديال الاستراتيجيه. دونك ندوزو دابا لي زاكسيون ديال هاد ديفيرونسياسيون. باش تكون هاد لا ديفيرونسياسيون ولا هاد لا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون افيكاس، خصنا ناسيرو ليفور كونتيني اون ريشيرش ديفلوبمون، يعني ديما لاحظتوا كنركزوا على هاد لا فونكسيون ديال الريشيرش، ديما هاد سميتو خصنا نردوا لها البال، باش دوك اللي خدامين في السيرفيس ماركتينغ ديما كيعطيو واحد العنايه لهاد الريشيرش ديفلوبمون و لينوفاسيون، يعني والتجديد ديما كيكون تجديد في لو برودوي وفي لو بروسيدي دو فابريكاسيون اي انسي دو سويت. كونترول ان كونترول ريغورو دو لا كاليتي، ديما نديروا واحد الكونترول باش يكون عندنا هاد لا ديفيرونسياسيون. اسيغو لي زيفور ميركاتيك، يعني ديال الماركتينغ، يعني دوك المجهودات ديال الماركتينغ نسهروا انها تكون ديما على ريغور. سوتوني كومونيكاسيون بري اي سيركوي دو ديستريبيسيون، يعني كل ما كيتعلق بالماركتينغ ولا لي زيفور ميركاتيك خصنا نعطيهم واحد العنايه. سي بون، دونك ندوزو دابا لي ريسك دو ديفيرونسياسيون. لو بروميير ريسك هو بحال الريسك الاول ديال دوميناسيون بار لي كو، هو ليميتاسيون بار لي كونكورون. دوزيام ريسك un écart trop important entre le prix de l'entreprise et ceux de la concurrence. يعني ملي كنقولوا هنايا ان من بين لوبجيكتيف ديال اننا كنركزوا على لو بري، يعني يقدر هذا يعطينا واحد الاكراه اننا غادي يكون واحد الفرق، يعني ايكار هو واحد الفرق كبير بين لي بري اللي كنديروا حنا ملي كنطبقوا ديك الاستراتيجيه ديال ديفيرونسياسيون مع لي بري ديال لي كونكورونس. دونك كاين شونجمون دو غو دي كونسوماتور، يعني داك الحس الذوقي ديال المستهلك
كيتغير مع المده. دونك الى ما رديناش البال لهذه القضيه غادي نطيحوا في هذا الاكراه هذا. يعني ديما باش قلنا الى خدمنا على الريشيرش ديفلوبمون غادي نتجنبوا هذه المشاكل هذه. ندوزو دابا لا تخوازيام هي استراتيجي دو كرينو، كنسميوها استراتيجي دو كرينو، ولا كتسمى استراتيجي دو فوكاليزاسيون، ولا استراتيجي دو كونسونطراسيون، او بيان استراتيجي دو نيش. هادو نفس المصطلحات، يعني فين ما تلقاو هذا راه سينونيم ديال استراتيجي دو كرينو. كرينو راه سينونيم ديال فوكاليزاسيون دو كونسونطراسيون و سينونيم ديال استراتيجي دو نيش. يعني هنايا كنهضروا او نيفو ولا في لو كونتكست ماركتينغ ولا في لي استراتيجي ماركتينغ. دابا باش ماشي تلقى واحد السميه هي راه نفس المعنى وتقول هذه كاع ما شفتهاش في لو كور. دونك لي زوبجيكتيف ديالها، لوبجيكتيف ديال هاد لا استراتيجي سو كونسونطري. يعني ملي كنقولوا كونسونطراسيون يعني كنركزوا، ولا دو نيش كنيشو. حتى بالدارجه ديالنا كنقول غادي نيش على هاد القضيه باش نقادها، ولا هاد لا ميم شوز. سو كونسونطري sur un petit segment de la demande, soit en se spécialisant dans un parti de la gamme d'un produit, soit en se spécialisant dans une zone géographique, soit نكونسونطريو على واحد الكاتيجوري دو كليون. يعني هنا باش كنقولوا دو نيش ولا دو فوكاليزاسيون ولا كونسونطراسيون، يعني كنركزوا على واحد لو بوتي سيغمون، يعني كيكون نكونسونطريو على سيغمون اللي هو صغير من لا دوموند، ولا واحد لا بارتي ديال لا غام. عندنا واحد لا غام فيها بزاف ديال لي برودوي، كنمشي واحد لا بارتي ديال لي برودوي في ديك لا غام، او بيان نتخصصوا سبيسياليزون في واحد لا زون جيوغرافيك. يعني كنمشيو لواحد المجال جغرافي ولا واحد المنطقه جغرافيه ونركزوا لا استراتيجي ديالنا، ولا نركزوا على واحد لا كاتيجوري دو كليون. يعني بحال مثلا نعطيو اكزومبل، بحال مثلا الشركات اللي كيديروا دوك لي جوي ديال الدراري الصغار، هادوك راه مشاو للكاتيجوري دو كليون، مشاو لدوك لاج ديال من 14 لتحت كيديروا لهم الالعاب. يعني واحد عنده 20 عام ولا شي حاجه راه ما غاديش ياخذ دوك لي جوي. سي بون ندوزو من بين هاد لي زوبجيكتيف également كاين dégager un profit supérieur à la moyenne du secteur. يعني من بين الاهداف ديال هاد الكونسونطراسيون اننا نخرجوا واحد الربح زايد على المعدل اللي كاين في داك لو دومين ولا في داك لو سيكتور. سي بون ندوزو دابا لي كونديسيون دو فوكاليزاسيون. اول كونديسيون définir les caractéristiques du produit proposé au consommateur. يعني نعرفوا دوك المميزات ديال هذاك المنتوج اللي غادي نعرضوه للمستهلكين. سيغمونتي ريغوروزمون لو مارشي اوكيل. يعني هنايا لا سيغمونطاسيون، هنا كنشوفوا الدور ديال لا سيغمونطاسيون، اشنا هو الدور اللي كتلعب. قداش ما كانت عندنا لا سيغمونطاسيون مزيانه غادي نعرفوا نطبقوا هاد لا استراتيجي. adapter le produit aux besoins du consommateur. يعني ديما نردوا البال لو بوزوان ديال لو كونسوماتور ولا لو غو ديال لو كونسوماتور. ماشي ندير واحد لو برودوي وداك لو برودوي ربما لو بوزوان ديال الكونسوماتور مابقاش محتاجو ونبقاو حنا غاديين في داك لو برودوي. لا، نمشيو على حساب لو بوزوان ديال الكونسوماتور. éviter de suivre une fonction de recherche et développement trop poussée. نتجنبوا نتبعوا هذيك لا فونكسيون ديال البحث والتطوير اللي كتكون يعني ترو بوسي، يعني اندفاعيه بزاف. سي بون يعني نميتريزيو هاد لو ريشيرش اي ديفلوبمون. دابا ندوزو لي زاكسيون دو فوكاليزاسيون. شنو هما لي زاكسيون باش تكون هاد لا استراتيجي دو كرينو ولا دو كونسونطراسيون ولا فوكاليزاسيون ريغورو ولا افيكاس. assurer les efforts en recherche et développement. هذه هي اللي كنا كنقولوا في لي كونديسيون. assurer la proximité de ses clients
étude de satisfaction et ainsi de suite. يعني نكونوا ديما قراب من لي كليون. كاين عندنا créer des clubs VIP. ça veut dire باش نميتريزيو هاد لا استراتيجي ديال دو كرينو. يعني نقدروا نديروا دي كلوب في اي بي. الا كتسمعوا شي حاجه في اي بي مثلا كتلقى واحد الشركات ولا شي حاجه دايرين واحد العروض في اي بي، يعني كتكون حصريه لواحد الناس. سي بون كيقيسوا واحد لا كاتيجوري دو كليون بحال لي كلوب اي انسي دو سويت. ندوزو دابا لي ريسك دو فوكاليزاسيون. بالنسبه لي ريسك دو فوكاليزاسيون، اول ريسك وهو l'écart entre les besoins du segment choisi et les besoins de la clientèle. يعني داك الفرق بين الحاجه ولا الطلب ديال لي سيغمون اللي اختارينا مع لو بوزوان ديال لا كليونتول موين، يعني ديك المتوسط ولا المعدل ديال هذاك لا كليونتيل اللي كاينه في داك لو سيكتور. سي بون. La différence des prix, des coûts entre l'entreprise très spécialisée et les entreprises plus généralistes. Ça croise. داك الفرق بين اللي كيكون في الثمن وفي لو كو وفي التكلفه بين لي زونتربريز اللي كتكون متخصصه بزاف مع لي زونتربريز اللي كتكون معممه لو برودوي ديالها، كيكون غادي وكيطلع حتى هذا كيتعتبر ريسك. وكاين ريسك دو سور سيغمونطاسيون كو بوف اوبيري سيغتان كونكورون. يعني لو ريسك ان لي كونكورون اللي عندك يقدروا يكونوا واحد لا سيغمونطاسيون اللي اكثر من ديك لا سيغمونطاسيون اللي درتي انت. يعني خص ديك لا سيغمونطاسيون اللي درتي انت خصها تكون بيان في اي بيان ايتودي باش ما تطيحش في هاد الكونترانت ولا في هاد لو ريسك، في هاد الاكراه هذا. ندوز دابا الكاتريام كاتيجوري هي استراتيجي دو ديغاجمون دو ريسونتراج دو روتري. دونك هذه كتسمى نقدروا نقولوا هي الاستراتيجي ديال لابوندون ولا ديال الانسحاب، يعني باش كتنسحب من واحد المارشي. اوبجيكتيف ديال هذا لو ديغاجمون هو كان ابوندون ان دومين داكتيفيتي، يعني كنسحبوا من واحد الدومين داكتيفيتي لقيناه ما خدامش لينا، يعني احنا وصلنا مع داك لو برودوي ولا في داك لو مارشي للديكلان ولا بوان. دونك خصنا نابوندونيو داك لاكتيفيتي. هذا هو لوبجيكتيف باش ما نزيدوش نغرقوا لونتربريز في شي حوايج اللي اكثر من الطاقه ديالها. دونك سو روتيري من بين لي زوبجيكتيف ايضا سو روتيري دان مارشي او دان سيغمون، يعني نسحبوا من واحد المارشي ولا من واحد لو سيغمون. لي كونديسيون دو ديغاجمون، شكون هما لي كونديسيون؟ كونيتر لو مومون دو روتري، يعني باش نخرجوا من واحد لو مارشي ولا باش نسحبوا من واحد لو مارشي خصنا نعرفوا اش من وقيته بالضبط باش غادي نديروا داك لو روتري. هذا هو لو كونديسيون. او كونديسيون اخر اللي هي كونيتر كومون، يعني كونيتر لو مومون اي كونيتر لو كومون، يعني كيفاش زاد غادي نديروا لذاك الانسحاب. تفهمنا؟ هادو هما لي دو كونديسيون. ندوزو دابا لا استراتيجي دو ديغاجمون لي زاكسيون ديالها. لي زاكسيون ديال هاد لا استراتيجي هي لا بلانيفيكاسيون افيكاس ديال لو روتري. يعني ما نجيش وندير واحد لو روتري اللي كيكون مفاجئ، ضروري ندير واحد لا بلانيفيكاسيون، يعني نبلانيفي داك لو روتري عاد ندير لو روتري ولا لو ديغاجمون ديالي. بالنسبه لو ريسك ديال هاد لو ديغاجمون عندنا ان سول ريسك اللي هو ريسك دو سو روتيري افون لو بون مومون. يعني نقدروا الاكراه اللي غادي نطيحوا فيه هو اننا نخرجوا من داك لو مارشي ولا من داك لو دومين داكتيفيتي قبل من الوقت المناسب وفي الوقت et en même temps que les autres concurrents alors que la demande existe toujours. وقبل من جميع لي كونكورون في حين ان الطلب مازال اونكو على داك لو برودوي ديالنا. يعني هذا نقدروا نتجنبوا هذا لو ريسك الا عرفنا كما قلنا لي كونديسيون لو مومون دو روتري اي لو كومون.
ندوزو دابا الدوزيام تيب ديال هاد الاستراتيجي هما لي استراتيجي انتر سيكتور. هاد لي استراتيجي انتر سيكتور سو سون لي استراتيجي دو بلوزيغ سيكتور. يعني الا كنا كنهضروا في دوك الاولين افرا سيكتور كتكون خاصه بواحد الدومين ولا بواحد لو سيكتور، هذا كنديروها بالنسبه لي زونتربريز اللي كيخدموا على بزاف ديال لي سيكتور بروفيسيونيل. وكاينين ثلاثه اللي هما بلوز يوتيليزي سون لي بلوز يوتيليزي. كاينه لا استراتيجي دو لانتيغراسيون فيرتيكال، ديفينيسيون ديالها c'est une stratégie qui est assez utilisée par les entreprises pour contrôler leurs fournisseurs, activités en amont et en aval. C'est bon, c'est-à-dire la production à la distribution. يعني هنايا قبل ما نشوفوا لي زافونتاج نفهموا لا ديفينيسيون. هي واحد لا استراتيجي هاد لانتيغراسيون فيرتيكال اللي كتقيس اللي كديرها لونتربريز باش تراقب دوك لي فورنيسور ديالها، اللي هنايا ملي كنقولوا لي فورنيسور هما لي زاكتيفيتي اون نافال اون امون و لور كليون. يعني ملي كنقولوا لي كليون ديال لونتربريز راه هما لي زاكتيفيتي اون نافال، سيتادير من لا برودكسيون، من الانتاج حتى للتوزيع. لي زافونتاج ديالها كاينين بلوزيغ تيب ديال لي زافونتاج. كاينين لي زافونتاج فينانسيير، ابروبرياسيون دي مار bénéficiaires des fournisseurs ou des distributeurs. ثانيا baisse des coûts de transaction, réduction des stocks intermédiaires. وكاينين les avantages technologiques, meilleur contrôle de la qualité, réduction du nombre des opérations techniques accomplies. وكاينين troisième type هما les avantages commerciaux, garantie des approvisionnements ou des débouchés ou meilleure adaptabilité de l'entreprise. وكاينين بزاف ديال لي زافونتاج. انا اختصرت على هاد لي 3 تيب ديال لي زافونتاج، كل واحد عطينا جوج او بيان ثلاثه ديال لي زافونتاج. سي بون. دونك meilleure قلنا adaptabilité de l'entreprise au marché. ندوزو دابا لي ريسك. Les risques ديال la stratégie, l'augmentation de la taille de l'entreprise modifie la structure du coût de l'entreprise. يعني l'augmentation de la taille de l'entreprise تقدر تعدل لنا ولا تبدل لنا la structure ديال le coût de l'entreprise. يعني على حسب الا كانت مثلا l'entreprise عندها واحد لا طاي اللي هي صغيره وتزاد لا طاي ديالها، يعني لي شارج فيكس كما شفتوا في لا كونطا اناليتيك غادي يتزادوا، ما غاديش يبقاو لي ميم، غادي تموديفيا. دونك غادي تموديفي لا ستركتور ديال لي كو ديال لونتربريز. هذا ان ريسك. مونك دو كلارتي دون لي زوريونتاسيون ستراتيجيك دو بوين دو في دي بارتنير. يعني غادي تكون واحد المشكل ديال الوضوح بين التوجهات الاستراتيجيه. سي بون. ندوزو دابا الدوزيام استراتيجي في هذا les stratégies intersecteurs هما les stratégies de filière ولا كتسمى la stratégie d'intégration horizontale، يعني العكس ديال l'intégration verticale. donc بالنسبة لا définition ديالها c'est une stratégie qui permet l'entreprise à accroître sa position concurrentielle en absorbant en contrôlant un concurrent. يعني هذه كتمكن لونتربريز انها تنمي داك لا بوزيسيون كونكورونسييل اللي كنا كنهضروا عليه في الشابيتر الاول، وكتنميه بانها كتمتص وكتكونترولي لي كونكورون. سي بون. فين ما كان شي كونكورون اللي طاح لنا لو روتري ولا لابوندون كدير له لابسوربسيون. سي بون. بالنسبه لي زافونتاج، effet de synergie technologique et commerciale, pouvoir sur le marché important, économie d'échelle, élévation des barrières dans l'entrée des concurrents, accéder à un nouveau segment du client, à un nouveau réseau de distribution. هادو هما les avantages. بالنسبة للريسك، كاين risque de dilution de l'axe stratégique de
l'entreprise. يعني داك ما كيبقاش عندنا داك لاكس استراتيجيك دو لونتربريز اللي هو باين، يعني كيولي مشتت. ديليسيون هي حتى شتت في داك لاكس استراتيجيك، المحور الاستراتيجي ديال لونتربريز. ريسك دو كومبلكسيتي كرواسونت دو لا جيستيون، يعني ما كنقدروش نجيريو لونتربريز حيت كنوصلوا لهاد لا استراتيجي، كيكون عندنا ريسك اننا صعيب علينا نديرو لا جيستيون ديال هاد لونتربريز. risque d'échec ponctuel. C'est bon. D'abord, la troisième stratégie, il y a la stratégie de diversification. Définition. Donc, la stratégie de diversification est une stratégie qui consiste à s'engager dans de nouvelles activités, soit en termes de nouveaux produits, soit de nouvelles activités, pardon, soit en termes de nouveaux produits, diversification technique, soit en termes de nouveaux marchés, diversification commerciale. يعني هاد لا ديفيرسيفيكاسيون كنقصدوا بها ان لونتربريز كتلتزم انها دير واحد لي نوفيل اكتيفيتي، يعني ديفيرسيفيت تولي ديفير، سوا نوفو برودوي كتسمى ديفيرسيفيكاسيون تكنيك، ولا اون تيرم دو نوفو مارشي ديفيرسيفيكاسيون كوميرسيال. سي بون. بالنسبه لي زافونتاج ديالها، avoir un portefeuille d'activités équilibré, gamme de produits élargie et débouchés élargis, synergie dégagée au niveau de la production, gain de synergie réalisé, et la répartition des risques. C'est bon. La répartition des risques هذه كتعتبر من بين لي زافونتاج ديال، يعني حتى الا وقع مشكل في هذا لو سيكتور، يعني كيتفرق على لي سيكتور الاخرين، ماشي كياكل الدق غير داك لو سيكتور اللي وقع فيه المشكل. سي بون. بالنسبه لي ريسك، كاين سينرجي ليميتي et gain de productivité limitée. La gestion devient forcément plus complexe، يعني la gestion كتولي عندنا معقده شي شويه. Le volume des investissements est relativement important. Et le choix d'un mauvais choix، عندنا ريسك ديال choix d'un mauvais secteur، يعني نقدروا نطيحوا في واحد الاكراه ديال اننا نختاروا واحد لو سيكتور اللي هو ما مزيانش. سي بون. ندوزو دابا la troisième partie, les stratégies inter-entreprises. Ce sont des stratégies de partenariat, de coopération avec différentes entreprises qui disposent d'activités complémentaires et qui cherchent à dégager des effets de synergie. هادو هما اللي كيتسمى انتر-entreprise. كاينين جوج ديال الانواع ديال هاد لي استراتيجي. كاينه لي استراتيجي d'impartition ولا de coopération et de partenariat. Ce sont des stratégies de partenariat, de coopération avec différentes firmes, يعني firmes كنقصدوا بها entreprises qui disposent d'activités complémentaires qui cherchent à dégager des effets de synergie. هادو هما لي stratégies d'impartition. Le deuxième type هما les stratégies de croissance externe. C'est bon. Donc هادو هما اش كنقصدوا بلا croissance externe. La croissance externe se traduit par le rachat d'entreprises et par le regroupement avec d'autres. يعني اما داك كنديروا كندمجوا مع واحد دي زونتر انتربريز، ولا كنبيعوا واحد لابار في لاكتيفيتي ديالنا هو لو غاشا. سي بون. شي انتربريز اخرى. الوغ ندوزو دابا لي استراتيجي d'impartition, de coopération, de partenariat. هنا في هذا لو طابلو غادي تشوفوا حيت هاد لي استراتيجي d'impartition عندهم بزاف ديال لي فورم. كما كتشوفوا هنايا كاينه لا فورم دو ريلاسيون كليون fournisseur, la sous-traitance, la co-traitance,
la commission, la concession et la cession de licence et le franchisage. وهنايا لا ديفينيسيون ديال شاك فورم هادو كيتسماو هي دي فورم ديال هاد لا استراتيجي سي بون حيت كتاخد هي شحال بزاف ديال الاشكال اللي كتاخدهم هاد لا استراتيجي. ندوزو دابا لي زافونتاج ديال هاد لا استراتيجي. دونك من بين لي زافونتاج réduction des coûts, prêt extérieur plus compétitif que les coûts que l'on s'apportant ces conception interne, réduction de la complexité de l'organisation, effet de synergie économique et technologique, négociation parfois plus simple avec un prestataire extérieur. Les risques, un risque de dépendance dans la négociation, risque de déséquilibre dans la puissance des partenaires, risque de défaillance financière, de dépôt de bilan éventuel, risque lié à l'asymétrie de pouvoir entre clients et fournisseurs, risque que le partenariat soit le prélude d'une prise de participation et ou d'une absorption. C'est bon. Donc nous avons la deuxième type les stratégies inter-entreprises les stratégies de croissance externe. بالنسبة لهاد les stratégies de croissance externe هي عندها واحد لي موداليتي ولا واحد لي فورم واحد الاشكال كتاخذهم. كاينين اشكال اللي عندهم كياخذوا واحد البروسيدور جيريديك على حساب واحد المسطره قانونيه، وكاينين واحد الاشكال اللي كتاخذهم على حساب مسطره ماليه. بالنسبه للموداليتي الاولين كاينه لا فيزيون ليكسبليكاسيون ديالها هنا و لابور بارسيال داكتيف ديون سوسيتي، هذه هي لا ديفينيسيون ديالها. وكاينين لي زوتر موداليتي اللي هما عندهم لا بروسيدور فينانسيير. سي بون. دونك هذا لو طابلو كيبين لنا كاع الاشكال اللي كتاخذهم هاد لا استراتيجي دو كرواسونس اكسترن. دوزو دابا لي زافونتاج ديال هاد les avantages ديال هاد la stratégie de croissance externe. كاينه la rapidité d'action de la croissance externe, accès rapide à de nouveaux secteurs, maîtrise rapide de savoir-faire, de brevets technologiques, possibilité de contourner les barrières à l'entrée d'un secteur ou d'un pays donné. بالنسبة للريسك ديال هاد la stratégie de croissance externe, risque d'échec de l'opération de prise de contrôle, risque de détérioration de la situation financière, risque au niveau de l'emploi. Un exemple de la PNB, la Société Générale. Risque d'une complexité très grande de la gestion durant une certaine période. D'abord, l'آخر تصنيف ولا الاخير محور ديال هذه الاستراتيجي اللي هما لي استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون. بالنسبه لهاد الانترناسيوناليزاسيون ترادوي لا استراتيجي دو ديفلوبمون de l'entreprise hors son marché national. Il correspond à la recherche d'avantages concurrentiels supplémentaires tant au niveau des ventes qu'au niveau des coûts. C'est bon. بالنسبه لهاد لا استراتيجي اما كيكونوا اوفونسيف ولا ديفونسيف، يعني اما يكون عندهم واحد الشكل ان كنديروا باش ندافعوا على لا بوزيسيون ديالنا، ولا باش نهجموا يعني اوفونسيف. يعني هادو هما الاشكال اللي كتاخذ. دونك بالنسبه لي زيتاب، دونك هاد لانترناسيوناليزاسيون عندها واحد لي زيتاب. كاينين 4 ديال لي زيتاب اللي تري امبورطون. كاينه لوفيرتور ديال كتسمى لوفيرتور سبوراديك سور لي مارشي اترونجي، يعني كنفتحوا على الاسواق الاجنبيه. سي بون. كيفاش كنديروا ان لو شيفر دافير، يعني فاش كنديروا هاد لا استراتيجي، فاش كنديروا هاد لي زيتاب هاد ليطاب، الا كان عندنا شيفر دافير قل من 5% ديال ليكسبورطاسيون مقارنه مع ديال هذا
مع لي كونكورون اللي عندنا في المارش. كاين عاود هاد لو كورون ريغولي دافير، هذا حتى هو اون ايتاب. دونك هاد ليطاب فوقاش كنديروها؟ حيت كيكون عندنا الشيفر دافير ديال دوك الصادرات بين 25% و 33%. سي بون. دونك عندنا لا موداليتي التاليه اللي هي لا مولتي ناسيوناليزاسيون. لا مولتي ناسيوناليزاسيون فوقاش كنديروها؟ حيت كيكون الشيفر دافير كبر من او يساوي 50% ديال لي فيليال كوميرسيال امبلونتي ا ليترونجي. سي بون. دونك وكاينه الموداليتي التاليه ولا ليطاب الرابعه اللي هي لا موندياليزاسيون. فوقاش كنديروها؟ حيت كيكون الشيفر دافير ا ليكسبورطاسيون كبر من قطعا يعني 90%. عاد كنديرو هاد ليطاب هادي. سي بون. دوزو دابا لي زافونتاج. دونك لافونتاج ديال هاد لا استراتيجي، لافونتاج ديال هاد لا استراتيجي هي الاول افونتاج لي على كرواسونس دو لونتربريز entre parenthèses limiter certains coûts économie d'échelle. يعني هذا هو الامتياز الاول ديال هاد لا استراتيجي دو كرواسونس. بالنسبه للامتياز الثاني افونتاج لي على دي لوكاليزاسيون، يعني entre parenthèses le coût de main d'œuvre plus bas dans certains pays, contourner les barrières à l'entrée, élargissement du marché et des débouchés. C'est bon. واخر افونتاج ولا اخر امتياز هو meilleure connaissance ديال لو مارشي étranger. بالنسبه لي ريسك، لي ريسك اللي عندنا ديال هاد لاستراتيجي، ريسك مونيتير ليي او فاكتوراسيون او طو دو شونج، risque lié à la fiscalité, risque d'un contingentement, un contingentement des importations. يعني دوك الواردات اللي كانت هذا كيكون عندنا واحد الاكراه انهم يكونوا كيختلفوا مع هذاك الشيء اللي كنديروا. risque lié à la crise régionale et risque politique. C'est bon. Donc c'est tout ce qu'on a pour les grands choix stratégiques. En espérant يكون ان شاء الله هذا الفيديو في صالحكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.